منك تلقاو بنادم شانو همه ما كتحملوش، ما كتحبوش الرجال. كون بقيت دابا كنقول لك هادي دوك الحبيبات هادي جوله، ولكن ال beau gosse مين جاك؟ مين جاك الزين؟ شوف جاني من ترمتك، جاني من ترمتك الزين، جاني من ترمتك، يعطيك العذاب. مسخ هادي صحابني غنعايرها باش غنقول لها سلقوطه. المعيار ما بقاش غيخرج ذاك المعيار اللي كتعرفو. السلقوطه هي اللي تخدم. انت لا قلتي لها شي حاجة اخرى تولي مدبر عليها. خوتنا غيبداو يكتبوا هادي غادا عند كمال قيطاره، غادا عند دوته الجزائر. ما عرفنا المخابرات ديال الجزائر واش داتها تما، اش قالت لها، ما عرفنا واش زرعوا فيها شي شريعة، ديك الشريحة زرعوا ليه وسط بزازله، ولات غادا اصلا حتى تما. تتشديتي معاه، ضربتي تي مع التمديد 43 73 ساعة، هو مسكين خدا 3 سنين. ونقول لك جي عندي، بينا نقول لك بقاي في خريبكه، خريبكه اصلا فيها ما يتشاف دابا، راه وقيت دابا. لا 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 ضارب في السقف غيعايرني. حفصة الله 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 الله، شيوا على برا بصحة. اجبرتيني خارجه، خرجه زوينة صحتك. الياس كي دايرة؟ اش اخبارك؟ تاكل بصحتك تتينا. لا كول يا اختي، كول يا اختي بصحتك. الفريك تاكلي تي مباشرة تما كان دير تناكل اختي، ما يمكنش هاد الهضرة تدخل العقل. كي غادا انت مع الوقت بالعريش؟ ايوا صافي الحمد لله غادا مزيان بخير الحمد لله. صافي تفكيتي من داك سخوط الايام؟ لا غادا مزيان. تفكيتي من داك الصقاع؟ تفكيت الحمد لله. ايوا بنادم ما يبقاش يتسرع، وانت راه خاصك دابا داي دوك الدريات اللي كيتفرجوا فيك عاودي ليهم نصائح وقولوا لهم تجربتك وتتي ما كانت بغيتي تمشي لذاك القب والسم قولي لهم باش ما يدوزوش من ديك التجربة، وهذا ما كان زعما ما كاينش شي حاجة زعما. التجربة كانت بانت لي كلشي بعينيهم، راه كنقول لهم كلشي. لا ولكن دابا حتى انت ما يلام عليك، التجربة كانت خايبة. هو كنتو تخاصمتوا وصلتوا للطلاق وصلتوا. دابا انا عندي الاجهزة ديالي اللي كتشوف كلشي. انا دابا راه اي حاجة كنكون نعرفها، عندي اجهزة تيجيبوا لي دواصه كنشوف فيهم كلشي، ولا سيدي بعض المرات ملخص ديال كلشي. دابا نتوما تخاصمتوا تفارقتوا وعايرك وعايرتي وعاودتوا رجعتوا، راه الماء لا يفسد لا يجري. راه ملي دابا نتوما تخاصمتوا ديك المخاصمه وصل معاك هو لذاك المعيار وانت وصلتي معاه لذاك المعيار، راه المودة لا تفسد. نهضر معاك عاوتاني، هضري معايا بنتي، نهضر معاك عادي. راه حنا الدريات القلب حنين، الانسان غير يجي يهضر معاك باش السياسة وكلام طيب غتنساي صافي. هادشي اللي وقع. لا ماشي هادشي اللي وقع، ماشي هادشي اللي وقع. هاد الهضرة خاوية. بالعكس راه الدريه كتكون قصح، قلبها كيكون قصح من الدري. هادشي راه تجربه عشنا حنا، راه كبر منك انا. شحال تقولي حفصة في عمري؟ 21. انا في عمري 49 سنة. اذا راه باينة نكون كنشوف احسن منك، نقدر نشوف لهيه، نقدر انا شفت لهيه، نقدر شفت لهيه. واش فهمتي اش بغيت نقول لك؟ الفكرة وصلت لك الفكرة. 49 انت عمرك بصح؟ والله الا 49. واو اول مرة نعرفها هذه. ايوا بصحتك العشاء، بصحتك بصحتك بصحة، بصحتك العشاء. يلا بصحة، ديك الصحة يا خويا. هذيك تبان لي راه فيها فاصل، غتبقى تطلع معايا. بلال عقاد يقدر يكون باقي مجوج بها ويقول لي انا عليك طلع ليا. والله الا 49 سنة الدراري راه معنا بحال كريمو اصاحبي، كنتريني وداك الشيء ما كيشدش فيا كبر مجهود. كيفاش المجهود؟ نطلع عزوز، نطلع عزوز. شكون عزوز؟ شكون ريتشارد هبيل؟ بلاتي. واش اخويا؟ السلام عليكم. بخير اخويا الياس. الله يحفظك، كي داير انت؟ والله الا لا بخير الحمد لله. كي داير انت؟ مزيان؟ الله ينورك، الحمد لله ونشكروه. راه ما كيبانش لي الصوره، كتبان لي صورتي دابا في الشات. دابا مزيان، دابا مزيان. كي داير؟ دابا مزيان، والله الا بخير. انت مزيان؟ الله ينورك خويا، الله يحفظك. الله يحفظك. بقى معايا واحد الدقيقه نجيب chargeur. سير اخويا. سير سير باش ما تطيحش. كاين سبحان الله اللي ما فهمتي tranquille، كاين اللي يبقى بارك واخا حتى تبغي تمعني ليه راه زعما انا مشيت باش مشيت حتى كاين اللي كيبقى بارك. بحال قبيله في قهوه بارك انا واحد السيد، قلت لي انا راه غنمشي وانا كيشوفني يلاه حاط قهوه، قلت لي انا راه غنمشي وبقى بارك، وهو جا تهج هو برك. انا مستافد منك، علاش غنبقى بارك؟ ماشي عليك اخويا، تداوينا على الاخر ديال القهوه تماك حتى انا نسيت طلعتك. انا غادي نجيب ال chargeur صافي. الله يحفظك. كي داير حتى بعدا؟ لا جبت ال chargeur. سير ربي الياس، واخا ما درنا داك الهده حنايا ما نفهموش راسنا اخويا. لا مرحبا، ما كاين لا هده لا والو اخويا. شوف هذا راه حياته دايزه اخويا، راه باقي 5 سنين ولا 4 سنين غنموتوا، العالم كله غيموت، راه باقي 5 سنين. داكشي حتى حنا اللي دايرين مطبقين في الحياه دايزه، ما عرفتش حتى ما تكملش 5 سنين تقدر قدام كارت 2. لا كاينه 5 سنين، كاينه 5 دا كاينه هي حتى 30، حتى 30 راه مازال شويه. شنو هما المؤهلات ديالك اصاحبي؟ المؤهلات زعما نبسطها لك، زعما شنو هو المحتوى ديالك؟ انا ما عنديش محتوى مخصص معين، يعني ما عنديش زعما محتوى معين. زعما عادي مرتاح هو هذاك، بحال اللي ما كاين والو، كاين شي خديمه، كاين شي كذا محرك. لحد الان ما خدامش، كنت خدام ولكن ما بقى ديك الخدمه اللي كنت خدام فيها كانوا فيها مشاكل وما بقيتش خدام. صيفط لعب انا وياك واحد الجوله نذاكروا شويه على المشاكل ديال الخدمه. مرحبا اخويا نذاكروا. دريوش انت فين كتسكن؟ في فاس؟ نهار كبير هذا اخويا. والله الا لينا اخويا نهار كبير. كي غادا الامور شويه تما في فاس، المعامل كيخدموا ولاد البلاد. والله الا شوف الحمد لله انا عمري خدمت في فاس ما نقدرش. خويا صا اسكت نولي ندبر على تما وزير الحكومه دابا بدا يسول بهذه الطريقه، حتى لا ما نسولش هادشي اخويا. ما كاينش هادشي صافي، نسى سولنا شي حاجه. انت علاش خرجتي من الخدمه؟ انا الخدمه اللي كنت خدامه ماتت اخويا، ماتت. مالها؟ كانت حيه؟ والله ما كانت حيه في الاول في التالي، والله ما عرفت شنو وقع لها مسكينه. ياك وما تكونش زعما انت بقيتي خدامه تبان لك هنا الفلوس كثر وخليتيها وجيتي كملتي هنا. هي كاينه هذيك القضيه، ولكن هذيك الخدمه اللي كنت خدام انا راه فوقاش وانا خدام فيها 4 سنين. واو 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 مونديال. شحال كنتي كتدخل الشهر ديال الفلوس؟ لا والله ما نكذب عليك، انا خرجت من المدرسه كنت طلعت ل 16 عام وانا في عمري في كازا. خدمت صافي من مات اخويا مع كنت كاري وكذا ومصاريف صافي، مابقاش كتصور كتشوف شي حل واحد اخر كتدبر على راسك به بحال اللي داير انت ودايرين. ولكن انا دايرو داخله لي صحيح، حتى راه خاصك تدخل صحيح، لكن انت تدخل الدخلات الملاوطين. عرفتي اش كي واحد المثل انا نقول لك بمناسبه، لا ماشي كيعطيه، خاصك تشقمها. دابا راه كله والله كيعطي واحد الهيت واحد المجال كيتلاح فيه، خاصك تكون فيه عوام. فهم المشكل؟ دابا انا راه معاك ماشي ضدك، معاك ماشي ضدك. دابا واحد المثل بمناسبه ديال كاين الموسم ديال التبوريضه هنا ديال مولاي عبد الله اومغار، واحد المثل نقول لك بهذه اللغه، التفتيفه ديال اللجام كطيح العود، يا غتشد اللجام مزيان يا ما تشدوش، دخل صحيح. دابا انت نهضر اخا الياس، انت شديتي اللجام في الاول صحيح. انت بديتي غير في لايفات الله يا انستغرام. القحبه ام الجام ديال الحديد، ومن البداية شادو صحيح وكنشوف في راس عودي وكنحرك عيني. انا على الشيطان اسدي الياس، الله يهديك. باش عاود لي تتعقل عليا اليامات الزنق تا صاحبي، الله يرضي انا عليك. قال عليك يامات الانستغرام، لايفات في انستغرام الياس، راه كلشي كيبدا غير باب الضحك. تا راه بان لي الضحك طول، قلتي ساليتي 4 سنين الخدمه، شحال من عام دابا انت باقي تبارك الله في تيك توك؟ انا في تيك توك دابا شحال باش زعما كندير لايفات ولا فيديوهات؟ من كل شيء. حيت انا فيديوهات كنت كنديرهم شحال هادي وما كانت مشات لي واحد ال page، وهاد ال page هادي اللي بديت فيها دابا كندير لايفات وفيديوهات شي عام دابا. شحال؟ عام. حويتك في عمان تلا صافي سير، عام وباقي ما بغيتيش تحرك، اذا خاصك تمشي تبدل المجال، ركب في قطار اخر، ركب في قطار اخر، ماشي غتجي غير باقي تما غتبقى تم. حنا ماشي حنا من زبالة التاريخ، مني انت خاصك تشد في شي قطار في التيفي العام، قلب لجهة اخرى، ما تبقاش في ذاك القطار. حنا دار صديق ديالنا والنفس اماره بالسوء، حنا بغينا غنصحوه، حنا ما قلنا ما عايرناش. السلام عليكم خويا الياس. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته، كي داير؟ ديال لاباس بخير. الله ينورك، جداتي كي دايرة؟ هاي جاتي كل نهار كتسولي تقول واش صيفط الفلوس لا باقي. شي علاش كتسول؟ علاش بغيتو هاد البنات اليوم يسولوا؟ اخويا انا راه الفلوس قلت لك 2 سيمانات، راه اول البارح قلت لك 2 سيمانات، ما قلتيهاش لا واقيلا. والله عارفه ومول غيب قال لي هاد حيت السيمانة ماشي راه حيت دابا هو الياس ماشي اليونيسيف، هو ماشي كتجي واحد ال mandat مثلا في الشهر ويونيسيف كيديرها، هو زعما راه كيعطي مواعيد والكمال على الله. انا قلت لك 2 سيمانات، يلا دازت، يلا داز يومين، باقي مدينا على الطبيب. باقا سيمانه والصرف حبيبي. سمعتيني؟ قلت لك اليوم 12 في الشهر وباقي ما ديناش على الطبيب. ان شاء الله ما بقى والو، عندك تموت ليا في يديا، ولكن راه ما عنديش دابا انا اقسم بالله تا عندي مع شي 8000 درهم ما كاملاش في ال CH، والله ما نكذب عليك. كاينين الناس أوه. المغرب بدا يتمصر. ان شاء الله ان شاء الله انا معاك حبيبي، ولكن دابا راه والله ما عندي هاد السيمانة لا والسيمانه الجايه. دابا نعطيك واحد 2000 درهم باش دا غدا للطبيب. الله يسهل عليك، والله اليوم 12 في الشهر وباقي ما ديناهاش. عرفت هادشي اخويا، هادشي راه خص يكون دايز من حداك الوزير ديال التطبيب ديال الطب، قول لي انا راه خويا انا راه فهمتي، انا سيرنكيت. يا خويا. صافي داكشي كاين الخير سويزيتو، كاين الخير كاين الخير. هاي صيفط لي ال RIB صحيح، نصيفط لك 2000 درهم اخويا، انا نتسلف، لا نتسلف 22 صافي، حيت انا عندي 800 درهم نتسلف 22000، غنكمل حبيبي 2000 درهم والله يسخر. صافي اخويا. ما ننساش خيرك، الله يحفظك. شوف مسكينه جداتي حتى هي كيتقيلقت، وا جداتي. والله جداتي. كي دايرة؟ الله يحفظك اخالتي، الله يحفظك، الله معاك كيما معنا كاملين والله يشافيك. الله يحفظك اخالتي. قلت قبيل الله يحفظك، الله يحفظك، سلم لي عليها بزاف. صيفط لي اخويا message ال CH ديالك وانا نصيفط اخويا جداتك، انا نصيفط لها 2000 درهم اخويا. بسلامه. الله يسهل عليك. يلا بسلامه، صيفطها صحيح. نصيفطو لك. خاصني شي حل، نمشي وغنجيب شي صيفة أخرى. كيبان ليا غنطلع لزاكورة، غنبقى بارك تمشي عامين في الشمس كحال، وغنجي نخلي هاد ال compte وندير تصويرتي في profil وانا كحل ونلوح post وندير عليها هاما لا سي دي بيكولي وندير لها يا يا اموغو ونبدا نستريمي وكا يا يا اموغو مع العزو ونبدل لهجتي. هاد اليونيسيف هذا راه غيسد الدولة، ما تبغيش هادشي، تقول لك حتى هذا كيعاون، هذا مالو، هذا كيبين فينا بحال اللي حنا ما نديروش خدمتنا. راه ما خاصنيش ندير هادشي اصاحبي، راه هادشي كنديرو ما عرفتش كيفاش، والله ما عرفت اصاحبي، الله يسمع لينا وصافي. مشكلة طاري الزمن البواز كارثة طارية. عصمص مسكين ضربوا لي ال live غير يهبل مسكين. مسكين صح. السلام عليكم. السلام عليكم. كي دايرين؟ بخير؟ دير الياس خويا بخير. الله يحفظكم، الله يحفظكم، ونهار كبير هذا، الله يكبر بكم، الله يحفظكم. احتراماتي، الله يحفظكم، شكرا بزاف. الله يحفظك خويا الياس. الله يحفظكم، خليت لكم الراحة، الله يحفظكم. تحية لك إن شاء الله. خويا الياس. احلى تحية، احلى تحية لاحلى الخويا الياس، الله يحفظك وشكرا، والله يخلي لكم هاد اللمة ديما مجموعة ان شاء الله. امين. وهاد الحلاوة وهاد الهدوء وهاد السكينة. نعم اختي. الياس، عندي واحد السؤال واش غنسولك. مرحبا بنتي. واحد الفيديو كان ديالي انا محطوط وفيه نتايا. فين بغيت كان نعرف محطوط؟ فين كان محطوط؟ محطوط هنايا في التيك توك وفي يعني الانستغرام. التليفون. هذاك ديال الشواهد وديال الله يحفظك. الشواهد ديالها، الشواهد الطبية. الشواهد المدرسية وال sport. أيه. تبارك الله. لا الموضوع مثير، الموضوع مثير، كملي. واش نعرف زعما واش انت اللي كنتي مصايبو ولا غير شي واحد اللي لاقاه هكاك نتايا معايا فهمتي وحط. اش بالك انت اختي سليمة؟ ومولات الزيف قهوي، واختي سليمة اش بالك؟ شي رحمه. لا سميتها سليمة، هاد الفصيله سليمة، غالطين لا ولا شي حاجة، هادي خاصها تكون سليمة. سليمة قالت سليمة سليمة، اش بالك انت سليمة انا ولا مركبينو؟ خليها سليمة. اختي غنكون ماشي انا، ما نظنش، ما نظنش، ما نظنش انا بعدا، ما نظنش. انت اخويا اش بالك اخويا؟ تظن انت اخويا السيمو بان داك انا اللي درت داك الفيديو ولا مركبينو هما؟ لا غتكون انت مضمونه. أنا اللي يلا سير سير حوايج. اش غنكون اخويا؟ عزيز عليك الرجولة. وانت قلتي غتكون واحد اللعيبة، كيفاش زعما؟ ما قلت حتى حاجة الياس. لا قلتي واحد الكلمة اخويا زعما لا كنتي كذا عادي، انا كنتقبل هادشي زعما، راه ماشي رعواني ولا شمات. الياس انا قلت شوف، انا قلت ما عزيزاش عليك الحجر. حنا غير سولنا بلا ما تحتاجوش تكتبوا ليا ماشي هو، حنا غير سولناه. صافي اختي تي بديتي داوي معاهم بديك الطريقة، بداك الزيف ديال امي ناعمة، اش قربنا للهضره واش دخلنا لهذا المدخل. سير اخويا سير وقف لك في شي موقف حسن لك من التيك توك، سير وتلعب. سير سليمة، سير سليمة، سير بدريه، سير تنعسي، سير. كنبان الدراري مهبهب اليوم، راه كاع ما حسنتش الشعير، راه مشطتو. غنبغي ندقنوا بيه، منين نبغي نماركي بينالتي، نبغي نجدب بيه. ويلي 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 0-4 صافي. واو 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 الله الله. واه واه ترى هذا راه ولا ود عيشه، هذا راه ما بقاش يوسف ود لمي ما عيشه، هذا راه ولا نيشان بهاد الحطه، ولا نيشان ود عيشه. تبارك الله عليك اخويا، والله ترى واحد النظرية ديال الفاصوليا تقدر تغطى. voilà كنت غادي نجي لهذاك الموسم اللي حداكم ديال ام الربيع. ام الربيع الساعة قلت لك ام الخريف. مرة اخرى حتى الخريف وجي باش يطير امك للبرد، يديك حدا داك الباطو اللي في حوزيه باش تموت، شي موته لدين امك تما وعينك ياكلوا من الحوت على داك الدجاج اللي كنتي كتعجن فيه. لا انا راه شوف اسمعني نقول لك ولدي كاسكيطه، انا نهبط امك داك كاسكيطه ماشي الشر، حيت انت واش صاحبي الخير كون بغي ما بغيتي حتى اللي يدك كتعجن في الدجاج، انت راك مجذوب، انت راه خاصك دابا يا تشوب يا غادي ناخذ معاك فصل. راه ما فيهاش الضحك، راه في اخبارك الدستور راه كيعاقب على الشعوذة. لا الله يحفظك، لا ما تاخذش معايا فصل. وشوف خليني انا كنتمعش، انا راه مريض وربي مطالع بيا. باش مريض التمله زعما واش كينملوا عليك رجليك، زعما واش كينملوا عليك رجليك زعما بالتمل النمل زعما في رجلك ولا باش مريض؟ دابا نتوما في الجديدة من كتذبحوا الثور المولاي عبد الله ماشي حرام. ما كنكونش انا فين كنت عمرك شي ذبحتي ثور؟ ها؟ عاود اخويا انا شتك مدوز هديه واحد النهار اخويا وغادي بواحد القفطان وراه كروت، رجعتينا لداكشي بحال اللي في الجزائر، رجعتينا 2002. راه دابا نجبد الفيديو. لا ماشي 2002. واي لابس الصفر تقشيطه، تاش من طقوس صبك تنزانيا. سكتنا شوية صاحبي، سكتنا حنا والله يهديك اصاحبي، بلاش نشوفوا هاد الخميمه هادي. داركم بالعادة. وندشك من تما غنسير على امك بشي 10 البيرات، واخا ما كنشربش البيره وما عنديش في السطح، ولكن غندبر فيهم. دوزك من تما. ولكن تسير. قالوا لي الدراري، قالوا لي هي دار الياس المالكي، قال لي هي العتبة ديالهم، بقيت عاقل على العتبة، راه غنجي عندك تما، ضروري غندوز عندك. ما عرفت اخويا، راه تلقى الشي راه خاص القانون ياخذ فيه، يجي يلوح لك شي شعوذه. فلانه العروسة. بحال اللي تخيلتي في 2015 المورفين في جامشو بحال هذا الشكل، ولكن قلت لك انا عرسي غيحضروا لي شي 25 واحد ولا شي حاجة، العائلة ديال الاسرائيلية والعائلة ديالي. حاجة راه الياس ضاربه بتزويجه ومخبي عليكم. والله ما مزوج، الله يلا جاب جبده، والله ما مزوج بالله، والله ما مزوج اختي بالله. كلشي كيقول هنايا، كيقول لي مزوج. لا هذا هو المشكل اللي طحنا فيه، هو الدريات كاع كيصاحبونا مزوجين ولا مصاحبين وحنا تقاولبنا، فهمتي؟ كتقول لك هذا ما يمكنش يكون بوحده، واش فهمتي الفكرة؟ بصح فهمتي بصح. كطرا هذه، كطرا هذه حاجة بصح كتهرب عليك البنات. وشنو بكاميرا 3 سنين هو فيها. مسكين. السلام عليكم. مزوج. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. خير يا اخونا الياس، شن حالك؟ الله ينورك، كيفك انت، كيف حالك؟ تمام والله. من وين ان شاء الله؟ من ليبيا يا غالي. اختي لاله العروسة ممكن تنصرفي دقيقتين. تهلا في راسك الياس. الله يحفظك. نعم. والله كيف احوالك؟ عرفت. مرحبتين بك، نتشرفوا يا غالي، نلعب جولة معاك. نلعب حبيبي. لا مش مسألة راح تربحني ولا سني ربحك، ولكن يكون استمتاع ويكون بين دول ليبيا او المغرب يكون حب ومودة. احنا مش عاوز اربحك ولا يا اخوي يا اخوي والله لا ماشي تسحب راسك طالع مع كريم ولا فوبيا. ما كنديرش انا live في تيك توك، انا ما كنديرش، غير فكرتوني في المرحوم، فكرتوني في الشريف، فكرتوني في المرحوم مسكين معمر القذافي. وين يا الياس؟ شنو الله يرحمه ويوسع عليه. توحشوا داكشي علاش دائما وابدا، دائما معمر القذافي الجمهورية. ايوه احنا من انصار القذافي ونحبوه. اوه شوف، وتهلاو ليا في ملاعبيه مغربية باش يلعب في الدوري الليبي، لاعبين مغربيين يلعبوا في الدوري الليبي. انا عايش في المانيا، بس من هو اللي يلعب في ليبيا نوصي لك عليه؟ زكريا حدراف، بديع اوك، شعيب مفتون، زريده وناجم، وترى اللائحة تطول وتطول وتطول. طيب اسمع الياس، انا بما انك انت مشهور ومعروف، انا والله مش مشهور، هادو اللاعبين اللي قلت لك عليهم هما اللي مشهورين، الناس بتعرفهم اكثر ما بتعرفهم. يا اخونا الياس، انا والله ما نعرفك، لكن حابب نتعرف عليك. انا عرفنا بك، احكي لنا صديقك شو قال لك صديقك؟ كيف نسمع فيك مع بنات تطلع يا حبيبي وايميلات وتكلم فيهم وواحد، كيف يعني؟ دقيق. لا انا سمعت شو قال لك، كلمة قال لك عرفتو هذا، عرفتو. انا عرفته مشهور. ويعني انت شو محتواك، شو مؤهلاتك؟ انا طبعا صانع محتوى، عندي سيارة وحوش وكل شيء. شوي انت ولا انا؟ مؤهلاتك. انا قال لك انا طبعا صانع محتوى، اني انا food blogger وندير بلوجات هيك في المانيا وكذا. ما شاء الله، حاجة بسيطة. انا صارت معي قصة قديمة معروفة ما شاء الله، خليها تلغدا وعوده بكره، غدا ونحكيها. كمل. قلت لك انسجنت في السعودية، قصة هذه كانت مشهورة. لا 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 لا، غدا نحكيها الليبيين اصدقائك، ما عندنا مشاكل. احنا انسجنت، انا انسجنت في بلدي وما حكيت، انت في السعودية وحاب تحكي عندي هون. لا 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 لا، القصص اللي انشهرت بها يعني علاش انا معروف. لا انا وشك مو خافي علي، انت يا قضية بي بي بي، يا قضية بي بي. ما احكي انا اخويا، sorry كيك اخويا، انا عرفتك شي ملي تديتي في السعودية اخويا تكون داير شي كارثة، انت كنتي غادي لافغانستان الله يستر ولا شي حاجة. اخويا لا، ما سير عاود ليهم هما، سيروا الدراري غيعاود لكم حكاية، رفدوها من عنده ولا خليه يرفد حكايته ويمشي يتقود. باغي يعاود هذا شي قواد هذا. ايوا دبر لي فيها عاوتاني شي لعيبة من هكا، تجيني شي برقية مقوده متكتكه، تجيني شي برقية متكتكه، تجيني شي برقية متكتكه. لا جينا شينا، هاي شينا، والله الا نهار على نهار كتزيان شينا، اقسم بالله. وكيميطا، ونهار على نهار غاداك تولي.